صلاة ربي مع السلام على حبيبي خير الأنام باد الشهوب دان القطوف بر عطوف إليه الهمام ذاك النبي الهاشمي ذاك العلي الهادي التهام ذاك الرضيع الغوث المنيع ذاك الشفيع يوم القيام عين الكمال عين الجمال قطب الجلال قطب الكرام ذاك النبي الهاشمي ذاك العلي الهادي التهام ذاك الرضيع الغوث المنيع ذاك الشفيع يوم القيام عين الكمال عين الجمال قطب الجلال قطب الكرام كافي الضلال باب الظلال صاد الزلال جزء النظام جم الخصال جم المعالي جم النوال ناداه هامي زين الخلال زين الرجال زين الفعال زين الأسامي عالي المنال عالي الفخار عالي النجال عالي المقام بدر السعود وفي العود وفي الوعود وفي الضمام حامي الحقائق غوض الخلائق صافي الخلائق كافي الزنام هادي الأمين حصن حصين حجر متين دين انفصام ذو المعجمات غر السوام أبدى الإله سال أحلاه زارت علاه طيب المرام والذئب عنا والجرح حنا له وأنا كالمستهان والبدر شقا لمن ترقى وبات يلقى بالاحترام والصخر سلم والجو أظلم له تكلم موت الرجال والبئر غارت والسرق سارت داعا فصارت خصب الأزام والشاة أبدت والشمس ردت له أعدت دار السلام والضرق درى والوحش قرى له أقرى ضبط الأكام والجرع خارى والغيب ضارى لما أشار إلى الغمام آيات طه ليست تباها ولا تناها حال الدوام آيات طه ليست تباها ولا تناها على الدوام قلبي لديه شوقي إليه يسكو عليه أزكى السلام ما الدهر لاحت ذوكا وفاحت صبا وناحت غرق الحمام على الإمام أعلى الأنام أن السلام من السلام يا من حباه بما حباه ثم صداه هب لي مرامي هب لي مرامي هب لي مرامي رب امحو عني ما كان مني سوءا فإني بك اعتصامي وحط ذنبي وأحيي قلبي فأنت ربي محيي العظام كفر ذنوبي واستر عيوبي واكشف كروبي واغفر أذامي حقق منانا فيك امتنانا واغفر خلانا بذا الإمام قيل البلايا وافتح لنا يا جم العطايا سبل السلام وارزق لنا يا بارئ البرايا عند المنايا حسن الختام